أشهد أن محمدا رسول حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر سمع الله ربنا لك الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. السلام عليكم تبارك ربنا وتعالى لا اله الا انت سبحانك سبحان ربك وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلى الله تعالى خير خلقه محمد وآله وصحبه. ये नाज़ ये अंदाज़ हमारे नहीं होते जो हीले अदब तुम्हारे नहीं होते कि मिलती
अंदाज हमारे नहीं होते। हम